السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد مع موديل جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي نشوفوا لا ريشيرش اوبيراسيونيل. هذا لو موديل اللي كيتقرا في الاس 6. دونك غنبداو بواحد لانتروداكسيون ان شاء الله الرحمن الرحيم اللي غنعرفوا فيها شنو هو لا ريشيرش اوبيراسيونيل وشنو هي العلاقه ما بين لا ريشيرش اوبيراسيونيل و ليكونومي وشنو هي لا ميثود ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل. دونك غنبداو بواحد لا ديفينيسيون سامبل ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل. لا ريشيرش اوبيراسيونيل او لا ار او كنرمزوا له اختصارا بالار او ou la science de la décision, donc qui تسمى ايضا la science de la décision est la discipline scientifique utilisable pour élaborer de meilleures décisions. donc هو واحد العلم اللي كيمكننا اننا نختاروا la meilleure décision. Elle permet de rationaliser, de simuler, de planifier et d'optimiser l'architecture et le fonctionnement des systèmes de production ou d'organisation. Donc شنو كيعني هذا الشيء باختصار؟ donc la recherche opérationnelle كتمكننا اننا نختاروا les ressources ou la méthode de production la plus rationnelle. donc اول حاجه خصنا نعرفوها في لا ريشيرش اوبيراسيونيل هو لا بروغراماسيون لينيير. شنو كنعنيو بلا بروغراماسيون لينيير؟ دونك هي اول حاجه كنبداو بها في لا ريشيرش اوبيراسيونيل في جميع لي زيكزيرسيس. اول حاجه خصنا نديروها هي لا بروغراماسيون لينيير، كيفاش نحولوا واحد لا كونترانت سو فورم دان بروغرام لينيير. دونك لا بروغراماسيون لينيير est une branche des mathématiques appliquées et plus précisément de l'optimisation dont l'objectif est minimiser ou maximiser une fonction numérique à plusieurs variables, sachant que ces derniers sont liés des relations appelées contraintes. Donc l'exercice كتعطانا مجموعة لي دوني وكتعطانا واحد لا كونترانت. دونك كنحولوا هاد les contraintes ou les données sous forme d'une écriture mathématique. Donc غادي نشوفوا هادشي ان شاء الله الرحمن الرحيم en détail avec des exercices. ثاني حاجه خصنا نعرفوها في la recherche opérationnelle هي la recherche opérationnelle en pratique. علاش كنستعملوا la recherche opérationnelle او la plus précisément علاش كيصلاح la recherche opérationnelle en pratique. Donc la RO en pratique sert à résoudre tout type de problèmes difficiles issus de l'industrie ou de la finance. Par exemple la production, les problèmes de transport, la planification de projets. Donc la recherche opérationnelle en pratique يمكننا أننا نعرفوا شحال خصنا نستعملوا مثلا ديال لا ماتير بروميير في لا برودكسيون، sachant que انه ما خصناش نفوتوا واحد لا كونتيتي باش تكون هذيك لا برودكسيون بواحد لا مانيير راسيونيل. او لا لا ريشيرش اوبيراسيونيل كيساعدنا على اننا نعرفوا لا ميور ميثود باش اننا نبرودويو avec minimum de coût. كنستعملوا كذلك لا ريشيرش اوبيراسيونيل في لا ريزولوشن دي ميثود او لا دي بروبليم دو ترانسبور، سيتادير كنعرفوا شنو هي احسن طريقه او لا لو مينيموم دو كو باش اننا نقلوا مثلا واحد السلعه من بلاصه لبلاصه، او لا باغ اكزومبل في لا بلانيفيكاسيون دو بروجي. دونك ثالث حاجه غادي نشوفوا وهي la démarche de la recherche opérationnelle. Donc كيفاش اننا نوصلوا le résultat او la résolution ديال هذا le programme linéaire. donc كنمشيو par des étapes. اول حاجه كنبداو بها هي la problème. donc كتعطانا واحد لا problématique، من بعد كنتشبروا هاد لا problématique وكنحولوها sous forme d'un programme linéaire اللي كتسمى بلا موديليزاسيون. دونك لا موديليزاسيون هي لا ترانسفورماسيون ديال هاد لي بروبليم اللي كيتعطاو في لي زيكزيرسيس سو فورم ماتيماتيك.
من بعد كنجيو لا ريزوليسيون دو بروبليماتيك. هاد لا ريزوليسيون كتكون بثلاثه د لي ميثود. دونك ثلاثه د لي ميثود اللي غادي نشوفو حنايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. غنبداو باول ميثود اللي هي لا ميثود غرافيك. دونك غنشوفو كيفاش اننا نقدروا نحلو واحد لا بروبليماتيك اترافير هاد لا ميثود غرافيك. وفي لي زيكزيرسيس كيفرضوا علينا مثلا في كاين دي تيب دي زيكزيرسيس كيتعطانا مثلا كيتعطاك السؤال ريزودر هاد لو بروبليم باغ لا ميثود غرافيك. دونك ضروري اننا نعرفوا هاد لا ميثود غرافيك وكيفاش كنخدموا بها في لي زيكزيرسيس. ثاني ميثود اللي غادي نشوفو هي لا ميثود الجبريك. دونك غنشوفو كيفاش اننا نقدروا نحلوا واحد البروغرام لينيير باغ لا ميثود الجبريك. ثالث ميثود اللي غادي نشوفو هي لا ميثود دو سامبلكس. دونك غنشوفو ان شاء الله الرحمن الرحيم كل ميثود باغ دي زيكزيرسيس باغ دي زيكزامبل سامبل. وان شاء الله الرحمن الرحيم غنبقاو نمشيو بالتدرج مع لي زيكزيرسيس. نبداو بلي زيكزيرسيس اللي ساهلين وغنبقاو ان شاء الله حنا زايدين كندرجوا في الصعوبه ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى نفهموا ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد لو موديل. وان شاء الله الرحمن الرحيم لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نجيبوا احسن نقطه ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وديروا لايك وتشتركوا في القناه